منتجنا لهذا اليوم عبارة عن قطعة قماش سيتم رشها بجهاز السكوين متعدد الألوان 4 لون. فقبل التصميم نبدأ برسم خطوط متوازية عن طريق أداة رسم السكوين، ثم القيام بعمل رسم دروينج بشكل سداسي كما هو الحال في الصورة المستوردة في التصميم. نحدد حجم الغرزة على السكوين من خلال خانة سايز، ونحدد المارج يساوي 0.6 ملم. نقوم الآن بتعريف طريقة تعبئة غرزة التطريز على حبة السكوين، ثم سميناها باسم نيو 1، وقمنا بتحديد طريقة التعبئة هذه لكافة غرز السكوين التي سنقوم بها اليوم. بعد أن توصلنا إلى طريقة تعبئة غرزة التطريز على حبة السكوين، يتم استنساخ هذا الخط 13 مرة بإزاحة مقدارها 1.4 ملم، ونقوم الآن بتلوينها كل صف بلون مختلف. ثم نقوم برسم دروينج لتحديد أبعاد وإسقاط الديباجة الواحدة، ثم نقوم باستنساخها بمقدار إزاحة 24.5 ملم نحو محرك الإكس، ثم نقوم بالتحديد على كائنات الرسم، ومن خلال قائمة Other Make Line Custom Spelt نقوم بتقسيم الديباجة بشكل منفصل، ثم نضغط على شريط Edit ثم Object Cut لقص حدود الديباجة الجانبية على اليمين وعلى اليسار. ثم من بعد نقوم بمعايرة الشكل السداسي الخارجي. يتم الآن معايرة الشكل السداسي الخارجي مع حدود غرزة السكوين، ثم نقوم بإضافة شكل سداسي جديد بإزاحة مقدارها 2.5 ملم، ثم نقوم بتقسيم التصميم مرة أخرى من خلال شريط Edit ونضغط على زر Object Sequence Spelt لتقسيم الشكل السداسي. نقوم الآن باستنساخ حد دروينج سداسي داخلي جديد على نفس حجم الصورة التي نقوم بتنفيذها، ثم نقوم بتقسيم الشكل السداسي الجديد بنفس الطريقة السابقة. نقوم الآن بتحديد أول طبقة من الشكل السداسي هذا، ونقوم بتغيير نوع السكوين إلى النوع B الذي سنقوم الآن بتغييره إلى اللون الأزرق. بعدها بنفس الطريقة نقوم بتغيير نوع الطبقة الوسطى إلى النوع A. بعدها بنفس الطريقة أيضا نقوم بتغيير نوع الطبقة الداخلية إلى النوع C، ثم نكرر هذه العملية في تلوين وتحديد أنواع السكوين في بقية أجزاء التصميم بنفس الطريقة السابقة.